Donc bonjour, salam alaikum. في الدرس الجديد ديال l'illustrateur غادي نشوفوا واحد l'élément اللي هو très important في l'illustrateur. Comment je peux appliquer ce qu'on appelle les effets اللي كاين عندنا في la barre de menu هنايا كاين عندنا effet. Les effets في illustrateur là un ensemble des objets. Alors fichier غادي نفتح واحد الفيشي جديد ديالي عادي وغادي نخليه نيت A4 ندير اوكي حيت غادي نديرو غير دي تيست ومغاديش نصايبو ان بروجي مي غندير غير دي تيست على لي فورم اللي كاينين عندي. الوغ غادي نبداو بلا فورم الاولانيه باغ اكزومبل ان فورم اللي هي تري كنرسم هاد لا تري ديالي. قلنا باش تمشي ديك لا تري مقاده عندي كنديروا ليها شيفت باش ترسم لا فورم ديالي مقاده. نخلي لا فورم ديالي دوك هنايا غير هاد الكونتور الا بغينا نديرو لي زيفي نحاولو نديرو واحد لا كولور اللي هي تكون مزيانه بيان سور ولا تكون واحد لا كولور مفتوحه. نسيليكسيوني لا فورم ديالي نمشيو لافي. الوغ كاين عندنا هنايا افي 3 دي. الوغ قلنا ريفوليسيون وفي ريفوليسيون انا كندير لابيرسي وكنشوف بيان سور لا ريفوليسيون ديالي هنايا لا بوزيسيون كيف بغيت لا فورم ديالي تكون. لاحظوا معايا بالنسبه لهنا كيعطيني واحد التشكيل في ديك لا فورم ديالي اللي انا ممكن نصايبو بطريقه اللي هي مزيانه. هنا كيبقى عندي مشى هنا كناخد هاد لا فورم ديالي كيف ما بغيتها انايا بيان سور ممكن ناخد هاد لا فورم. هادوك هادي الاولانيه. الوغ كاين عندنا حاجه واحده اخرى هنايا توجور في لي زيفي. الوغ كاين عندنا بيان سور في لي زيفي توجور جو بو كونفيرتير هذاك لارك اللي كاين عندي او ان ريكتانغل. لاحظوا معايا تيقول لك هذاك الريكتانغل شحال بغيتي في لا لارجور وشحال بغيتي في لا هوتور ديالو كندير لابيرسي. دونك ديما هنايا لاحظوا معايا كيولي عندي هذا ها هو كاين عندي غير واحد لارك ولكن رديتو سا فورم دان ريكتانغل ندير لها اوكي. لاحظوا معايا ولا عندي دابا ان ريكتانغل. في الاصل راه كاين عندي هذا كاين عندي هاد لارك بيان سور مي راه سو فورم دان ريكتانغل. نحاول نكبر سميتو ديالو ها هو سي ان ريكتانغل بطريقه اللي هي سهله. دونك توجور كندير لا سيليكسيون ديالي افي كونفيرتير دوك ريكتانغل اروندي. دوك هنايا ابليكي نوفيل افي اروندي سيتادير هاد لي بوين ديالو هنايا راه تيكونوا شويه دونك بيان سور نديفين واحد شويه ماشي بحال ريكتانغل اللي هو سامبل عادي ندير ليه اوكي. Donc toujours les effets donc هنايا convertir en ellipse الا بغيتو يكون sous forme d'un ellipse ها هو. donc لاحظوا معايا c'est un ellipse avec les rayons ديالو la largeur ou la hauteur و les rayons ديالو bien sûr نقدر نبدل غير من هنايا. donc من هنايا rectangle ولا rectangle arrondi ولا ellipse و جو فاليدي bien sûr جو فاليد avec اوكي. ها هي ها هو l'ellipse ديالي. نشوف هاد l'ellipse ديالي واش يقدر ياخد شي كولور ولا شي حاجه bien sûr ها هو. donc c'est un ellipse avec واحد لا كولور اللي كاينه عندي. الوغ كونترول زد ها هي. دونك كونترول زد كونترول زد كونترول زد كونترول زد. دوك هنا كاين عندنا غير لا فورم اللي كاينه ديالي بوحديتها. كاين حاجه واحده اخرى بالنسبه لي زيفي ديما دوك هنايا ديفورماسيون. الوغ ديفورماسيون ديالو ولا ديستورسيون اي ترانسفورماسيون دوك هادي حتى هي مهمه. الوغ نشوفوا معايا شوف معايا هنا كاين واحد البلايصه سميتها زيكزاك. دوك هنايا دوك بيان سور ديما كنديروا لا بيرسي باش يقدر يبان ليا شنو بغيت نصايب انايا. وشوفوا معايا لاطاي هنايا ديال هذاك ديال الزيكزاك اللي كاين عندي لانفليكسيون ديالها ممكن نديرها كيف بغيتها تكون واش يكونوا بهذا الشكل هذا ولا بهذا. دوك هاد لي زيفي تري امبورطونت ممكن نصايب بهم واحد لا فورم بواحد الطريقه اللي هي سهله عندي. ها هي صايبت هذه بطريقه اللي هي سهله. دوك ندير سيبريمي انا هنايا وغادي نجي لاحظوا معايا هنا نصاوب عاوتاني راه ممكن نصايب على شي وحده اللي مفتوحه وشي وحده اللي مغلوقه. باغ اكزومبل هاد الريكتانغل اللي كاين عندي هنايا دوك توجور الفو سيليكسيوني هذاك لو ريكتانغل بيان سور ها هو لا سيليكسيون ديالنا. دوك بيان سور افي وكاين عندنا هنايا ديستركسيون ديفورماسيون. الوغ كاين عندنا هنايا لا ديفورماسيون ديالو اللي كاين عندي هنايا ديفورماسيون سو فورم d'un arc. لاحظوا معايا هنا و جو بو شونجي. دوك هنا توجور كندير لابيرسي باش يبان ليا. دوك هنايا هاد لا ديفورماسيون. لاحظوا معايا توجور في لي زيفي دوك هنايا ديستراكسيون دوك هنايا كونتراكسيون ديلاتاسيون. دوك هنايا وكنزيد شويه هنا في لا فورم ديالها. شوف معايا كي ولات هاد لا فورم بواحد الطريقه اللي هي ساهله. دوك ممكن نصايب هاد التشكيل هذا. دوك راه ولا عندي شكل اخر ما بقاش عندي ريكتانغل. دوك هنايا ممكن نزيد هنا ولا ممكن نزيد هنايا. الوغ ملي غندير اوكي بيان سور
لاحظوا معايا ولات عندي هاد لا فورم هادي، مبقاتش عندي داك ريكتونغل اللي كاين بالازرق ريكتونغل، مي ملي غنكليكي هنا راه تولي عندي هاد لا فورم. دوك هنايا دوك واحد لا فورم اللي هي مزيانه ومقاده. دوك ديما لي زيفي، دوك هنايا ديستورسيون مانويل، دوك ها هي كاين عندي هنايا، دوك هنايا فهاد لا ديستورسيون مانويل. دوك هنايا ابليكي ان نوفيل ايفي، دوك سيتادير ندير واحد اخر اللي كاين عندي انا هنا. دوك ها هو، وممكن لاحظوا معايا باغ اكزومبل واحد هاد الشكيله، هاد الشكل ديال هاد ليطوال هادي اللي كاين عندي. دونك تري بون ايطوال اللي مصايبه عندي بهاد لا فورم اللي كاينه. الوغ هادي الاولى باغ اكزومبل بغيت نصايب هاد الشكل هذا، وممكن نجي لهنا عاوتاني اللي كاين عندنا ونصاوب ناخد واحد ليليبس هذا. الوغ ديما لا سيليكسيون ديالو باش نابليكي ليه واحد ليفي ايفي. دوك هنايا ديليتاسيون قلنا لابيرسو، وكنزيد هنا لاحظوا معايا ممكن ان هادي حتى هي نردها واحد ليطوال اللي هي مزيانه، شفتها؟ دوك هادي حتى هي كتزيد. دوك بيان سور ندير اوكي ونجي لهنا. راه لاحظوا معايا بالنسبه لكولوغ راه مكايناش، ممكن ناخد شي كولوغ اللي بغيت انايا، هذا ولا هذا ناخدو، وكتقدر تاخد عندي واحد ليطوال بهذا الشكل هذا. دوك لاحظوا معايا بالنسبه لهاد ليطوال هادي حتى هي نلونها بشي كولور بيان سور، ها هو ندير لها اوكي. لاحظوا معايا خرجوا لي هاد جوج ديال لي زيطوال، دوك زويونين ومقادين. دوك انا كنديبلاصي غير بليتوس جو ديريكسيون باش نجيب مثلا هادي كاين عندي في هنا والاخرى كاينه في هنا، دونك باش هي اللي انا بغيتو. دوك هنايا بالنسبه لهاد لي زيفي سون تري امبورطونط. لا بالنسبه دوك هنا مثلا لا خديت طابلو تي كريون حتى هو لا رسمت به شي شكل اللي كاين عندي هنايا ودرت له لي زيفي ديالو، ناخدو هذا مثلا هذا الشكل هذا. الوغ غادي نجيو لي زيفي ديالو ديفورماسيون ديال لارك ديالو. دونك هنايا لارك سوبيريور ولا لارك انفيريور، وهنا جو بو شونجي بيان سور. وهنا كاين عندنا ديما تندير لابيرسي باش يقدر يبان ليا اشنو ممكن يكون. هنا ها هو هذا اوريزونتال ديال لارك اوريزونتال ولا فيرتيكال. دونك هنا بيان سور هاد الشكل هذا لا ديفياسيون ديالو، وكندير هنا بيان سور ملي كيعجبني داك الشكل اللي بغيت انايا ناخد انيل. دونك هنايا 3 دي ريفوليسيون، غير هاد لي 3 دي كتكون واحد شويه. دوك هنا نورمالمون حاولوا تجربوها نتوما عندكم هاد 3 دي. بالنسبه للبوست انا ما كاينش عندي شي سميتو اللي غادي نقدر نديرها. دو كونستراكسيون ديليتاسيون ديالو هذا حتى هو، ونشوف هنايا دوك توجور كندير لابيرسي باش يبان ليا. دوك هنا بيان سور بالنسبه لهنايا هادي كتخدم ليا في واحد اللي تيكون فيرمي ماشي بحال واحد اللي هو اوفيرت. دوك هنايا لي زيفي توجور في لا ديفورماسيون. دوك هنايا زيكزاك، نجيو لهنا لهاد زيكزاك بور تخدم فيها مزيان لا طاي. دوك توجور كندير لابيرسي باش يقدر يبان ليا. لاحظ معايا هنا هادو هما كاينين. دوك هنا جو بو شونجي بيان سور تبان لي لهم هنايا وندير اوكي. دوك بيان سور راه كاينين دي زوطخ فورم اللي ممكن انكم نتوما تجربوهم بيان سور، لا بالنسبه لهادي ولا بالنسبه لهادي. دونك كاين دي زوطخ ايفي ممكن انكم تاخذوهم نتوما ولا تجربوهم بالنسبه اللي كاين عندكم هنايا ايفي. دوك هنايا كاينه في الموني ديال الايفي، وفي هذا الموني ديال الايفي بيان سور نقدر ناخذ هنايا دوك لي موني اللي هما سبيسيال تيكونوا واجدين ولا تيكون شي حاجه. دوك ندير لابيرسي. دوك هنايا سيتادير بغيت نبدلو ديريكتومون هذا، من الاحسن نخليو هادي اللي كاينه عندي. دونك بور بليس دونك هنا نجربوا هاد لي زيفي الله يخليكم اللي كاينين كاملين. دونك بيان سور هادو كينفعونا الا بغينا نخدمو بشي حاجه في الستراتور باغ اكزومبل واحد لو لوغو ولا شي حاجه كيسهلوا بواحد الطريقه اللي هي سهله. دونك شكرا، وان شاء الله نعاودو نكملو بالنسبه ل الستراتور في درس واحد اخر جديد.